لأن الخروج سيناريو قاسي وقد يكون لأي منتخب عربي في نفس التساوي لجميع الزملاء. صابر، حديث. بداية أنا عايز أقول لك إن أنا كنت مشفق على فتحي جدا، وأنا استغربت إن هو ما شاء الله اتزن وقدر يتكلم الكلام ده كله أثناء المباراة وأثناء ركلات الترجيح. فتحي كان تقريبا رايح مننا، يعني وصلت المرحلة إنه فتحي بيترعش أثناء ركلات الترجيح خوفا وقلقا، وأنا كنت مشفق عليه جدا. مباراة بالفعل يعني لا تناسب أصحاب الضغط وأمراض السكر وكل هذه الاعتبارات. مباراة مرعبة في كل تفاصيلها من بدايتها وحتى نهايتها. بالطبع المنتخب التونسي قلنا قبل كده قبل المباراة قلنا انه مالي يعني بالعربي مواجهة تمرض. تمرض بالفعل. اي تمرض. فما بالك لو انت كنت مريض من الاصل، فلا انصح بمشاهدة مثل هذه. تمرض كان فما حاجة اقوى من تمرض. مثل هذه المباريات شو اللي اكثر؟ تقتل. تقتل. صعبة جدا. مجازيا تقتل. قلنا قبل المباراة انه المنتخب مالي عقدة منتخب تونس، انما الحقيقة انه منتخب تونس اصبح هو عقدة التوانسة انفسهم. عقدة لانه الفشل المتكرر والسيناريوهات المتكررة. وقلنا مرارا وتكرارا انه منتخب تونس ليس منتخب نجوم. في الاعوام الاخيرة منتخب تونس ما عندوش نجوم. النجم الوحيد اللي فيه اللي دايما اللي بيصنع الفارق هو روح الفريق، هو روح الجماعة. الجماعة غابت. انت بتلاعب منتخب ليس من المنتخبات الصف الأول. منتخب مالي شئنا أم أبينا ليس من منتخبات الصف الأول. وكمان أضيف إلى ذلك الطرد المبكر جدا لأحد أبرز لاعبيه. فالسيناريو لا يشفى على الإطلاق، ولا يمكن أن نجد عبارات نلتمس بها الأعذار للمنتخب التونسي، بداية من الإطار الفني ووصولا إلى أصغر لاعب في الملعب. لا يمكن أن ألتمس الأعذار. يمكن بس الجزئية اللي أنا بختلف فيها مع فتحي، مع أنه هذا ليس وقت الاختلاف لأن أنا مشفق عليه جدا، إن أنا مش شايف أنه في محاباة أو مجاملات، لأن هو ده المعون اللي متاح في لا يوجد محاباة. لا يوجد محاباة أو مجاملات. ما هو أنت أصل المحاباة إن أنا بضم لاعب على حساب لاعب. مين اللاعب اللي من الممكن أن ينضم أو كان من المنتظر؟ والسؤال، هل أنت أقرب من فتحي؟ أنا بقول وجهة نظري. لا طبعا جميعنا قريب من المنتخبات العربية بنفس الدرجة. جميعنا النهارده كنا بنشجع المنتخب التونسي زي ما بكره هنشجع المنتخب بالفكرة نناقش الفكرة. أنا مش شايف مش معنى كده إنه سامي الطرابلسي ما أخطأش. سامي الطرابلسي لا هي أنت قلت في نقطة العلاقات والمحاباة. أنا مش شايف إنه ممكن يكون ضم لاعب على حساب لاعب آخر. يعني مفيش لاعب آخر خارج المنظومة من الممكن إنه يكون كان موجود كان يحدث الفارق. بعد ما نسمع بدر وعوض نرجع لهذه النقطة ونعطي تحت فرصة لفتحي. تفضل بدر، من أين تبدأ في هذا السيناريو القاسي جدا في الطرد وفي السيناريو؟ كان المواجهة في أكثر من مرة هدية كانت لمنتخب تونس، لكن كأن السيناريو رسم بلاعبي منتخب تونس بهذا السيناريو القاسي جدا في الخروج. والله أنا أحيي فتحي لأنه استطاع أن يحول الجراحة إلى كلمات، وأن يحول أيضا الآلام إلى مفردات وعبارات، وقد كانت كلها صادقة في اعتقادي، لأنه طالعة من القلب الذي تعذب. وقال لأنه نوجه شكر للاعبين والإطار التقني. أنا أقول للاعبين والإطار التقني حرام عليكم، لأنكم حرقتوا دمنا اليوم. ولما تكون مباراة في هذا السيناريو، لا أتصور في تاريخ كأس إفريقيا للأمم على الأقل عندما كان نسور قرطاج يلعبون خارج تونس لم تتهيأ في اعتقادي لمنتخب تونس أجواء وظروف كهذه التي تهيأت اليوم. وكأنك تلعب في مدينة من مدن تونسية. يعني ملعب مركب محمد خامس. يعني الظروف في الطرد في البداية. أنا عارف مركب محمد خامس، أنا عارفه يتسع ل 45,000 متفرج، 42,000 متفرج حاضرين، 80 إلى 85% يناصرون المنتخب التونسي، وسمعناها بالصوت يجلجل. صحيح. وانا اعرف ان مركب محمد الخامس يعطي صدى رهيب جدا. لما تشوف الرجاء والوداد يلعبوا ولا المنتخب المغربي يعني المدرجات بتنتفض. فبالتالي يعني في هذه الظروف والسيناريو الجمهور والطرد وبعدين بدأ المنتخب التونسي بطريقة جيدة، ثم جاء الطرد ليكمل هذا العنصر. ولعب منتخب مالي 100 دقيقة كاملة ب10 لاعبين، والمنتخب التونسي يستحوذ ولكن لا يهش ولا ينش كيف كيقولوا الإخوة المصريين. يستحوذ على الكرة، لكن
ليس خطيرا على الفريق المالي، بحيث أنه أنا أتصور عاد هدف شواض، فراس شواض عاد هذا الهدف، كان ممكن المنتخب التونسي يضل لمدة ساعتين و3 ساعات من غير ما يسجل. فبالتالي هذا خروج أعتقد خروج كارثي لكرة القدم التونسية في توقيت صعب، لأن المنتخب التونسي مؤهل إلى كأس العالم. أنا أقول وأسأل، هل هذه القيادة الفنية التي أعطيت للمنتخب التونسي هل هي قيادة طوارئ؟ هل هي قيادة مقاص؟ وكان قصد بالمقاص أن على قدر فلوسنا نجيبوا مدرب. كأس العالم على الأبواب. طيب طبعا لأنه يمكن نأكد لك اليوم المنتخب التونسي وإن اختلف معي الكثيرون، المنتخب التونسي اليوم بدون هوية. هذا الفريق لا يستطيع بأي حال من الأحوال بدون هوية، بدون هوية. المسؤولين في تونس، أم الجهاز الفني، أم الجهاز الإداري، أم اللاعبين؟ شوف، المسؤولية تقع على الإدارة الجامعة، على الاتحاد التونسي لكرة القدم، هو اللي يأخذ القرارات في تسمية المدربين، وأيضا في إدارة الورش المنتخب التونسي. يا راجل أنا يمكن نحكي لك على أشياء، المنتخب التونسي لا يستطيع أن يقيم معسكرات بحسب مواصفات اللحظة اللي احنا فيها، لا يستطيع. فبالتالي اليوم يا إما أن تعطى لهذا المنتخب التونسي الحرمة والشخصية والإمكانيات ليمثل هذا الشعب المحروق اليوم الذي احترق. شوف ناس رجت من كل دول أوروبا لتناصر المنتخب التونسي، يرجعوا اليوم منكدين بهذا الشكل، حرام عليهم. حتى الدموع نزل، والله أنا أقول حتى الدموع تم موجود، حرام عليهم صراحة. وتحدثت عن ركلة الجزاء لمالي. طبعا أنا أتحدث عن ركلة الجزاء لأنه شوف الأقدار، الأقدار هيك أنت متقدم بهدف وعندك فارق ديال دقيقة أو دقيقتين، لم يكن يتوقع على كل حال حتى نكونوا أمناء، لأنه مع الرياح الكرة نزلت بطريقة غير عادية. نزلت على إيده فكانت ضربة الجزاء. لم يتوقع. عوض، رأيك في ركلة الجزاء؟ نبدأ ثم الحديث لك. طيب اول شيء ركله الجزاء طبعا هي اكيد من ناحيه يعني قانونيه هي ركله جزاء صحيحه، ما في خلاف على صحتها. وإن كان أنا أتفق مع أستاذ بدر الدين مش في جانب أنها هي صحيحة وغير صحيحة، في جانب التوقيت. توقيت صراحة غير مناسب أنا أعتبر تهور من اللاعب، وكلف منتخب بلده الخروج. لكن إذا رجعنا للمباراة بنلقى أنه صراحة المنتخب التونسي سيطر بدون أي فعالية ويعني هجوم ولا خطورة هجومية يعني. وأنا يعني في هذه تحديدا يعني أسمي يعني فرجاني ساسي من اللاعبين المميزين، وهو يعني يرتدي قيادة المنتخب التونسي. لكن اليوم صراحة لم نشاهد فرجاني ساسي في يوم ولم يكن صراحة هو الغاية اللي يستطيع أنه يمشي بالفريق إلى الدور الثاني. ويعني أكمل طرابلسي سوءا بإخراج حنا بعل، واحد من الأسماء المميزة، اللاعب اللي يصنع الفارق، اللاعب اللي ممكن يسجل، اللاعب اللي ممكن يصنع الهدف. وكان بعد خروجه كان صراحة المنتخب تايه تماما. بعض الإشراقات اللي كانت في المباراة كانت حيكون هو بداية خروج طرابلسي من إدارة التدريبية. وفي في الواقع ما حيكون بس أنت ليه سميت فرجاني ساسي يعني؟ مين تاني في منتخب تونس أقنعك غير حنا بعد؟ اشمعنى فرجاني ساسي اللي سميته؟ لأنه هو الغايد. هو القائد. ما هو بقية اللاعبين كلهم كانوا أسوأ من فرجاني ساسي. فرجاني ساسي لاعب مهول، عنده إمكانيات عالية، لاعب ممكن يصنع الفارق. اليوم ما عمل أي حاجة صراحة في يعني بقية اللاعبين. 4 أشواط صراحة. بقية اللاعبين أنت كده نفس الوضع، المسؤولية نفس هو الغايد. لا ما بحمله كانوا هو، سيئين. ما بحمله هو، لكن هو غايد يعني ما بدافعش عنه. بس انت لما انا اسمي واحد بس يبقى انا بشيله الليله زي ما لا ما بشيله الليله، وهم كلهم كانوا سيئين. انا بدأت حديثي بانه الجميع كانوا في اسوء حاله، لكن هو كغايد المفروض يكون يعني هو الابرز، هو اكثر. هذا وجهه نظرك. نعم. زين، نبي نشاهد خروج حنا بعد، نبي نشاهد خروج وتعليق، نبي نشاهد خروج مع فتحي ومعكم مشاهدينا خروج حنا بعل. وشوف أنا علقت في المباشر وقت نتفرجوا في الوحدة، قلت شوف حنا بعل تابع لم عند قالوا له الخروج كان مفاجئ، كان منصدم، صدمة صدمة لينا، متفاجئ، صدمة لينا، ما بالك صدمة لي هو، لأن كنا نتفرجوا. لا سامحني، أنا قلت المنتخب التونسي مع الأسف صابروا وبدر
وعوض قالوا المنتخب التونسي ما يوجعش المنافسين، ما يوجعش، اما يوجع الشعب التونسي. غلطت في شكون يلزم يوجع. كان لاحظته وقت اللي تكلمت ما حبيت نسمي حتى لاعب الا اللاعب الذي امتاز. راهو عن قناعه، عن قناعه ما سميت الا لاعب الذي امتاز، وقلت لو توجد جائزه فرديه حنا بعد يكون بطل تونس او يترشح للدورة عوض ذكر ما نحبش نجاوب. انا علاش ما نحبش نجاوب؟ لانه عندما يغرق فريق يغرق جماعيا بمجموع لاعبيه وباطاره الفني وباطاره الاداري، واكثر من هكا لمح فقط. فرجاني ما كانش اسوأ، صح، وانا نتبع فرجاني اليوم عمل احسن مقابله في الاربع مقابلات اللي لعبتها الفريق التونسي للامانه. ما نحبش نسمي، ولكن بما انك جبت فرجاني انا نتبع اليوم. فرجاني عمل احسن مقابله. تقول لي سؤالك واضح، احنا نعرفوا خفايا الكره التونسيه ونعرفوا كيف تدار، ولكن نعطيك حاجات موضوعيه الان انت بدك تنجم تعرفها، وانت بدك تنجم تقول لي والله يا فتحي صحيح حارسنا دحمان ماهوش في ايامه اللي نعرفوها الكبيره. عندك حارس ثاني في المنتخب التونسي، وعندك حارس ثالث. الحارس الثاني هو اللي كان الحارس الاول الاساسي بطبيعه الحال، والحارس الثاني متالق جدا ايضا. كنت نتمنى انه الحارس الثاني ايمن دحمان ماهوش في الفورمه، هذا اللي تقصده. لعب كل المقابلات. انا ضد تخرجه وسط مقابله طيح له معنويات، اما مقابله جديده. ثانيا من سجل هدف تونس؟ شواط. ماذا قلت انت وبدر الدين؟ قلنا هيسجل الهدف اول ما نزل. قديش لعب من دقيقه شواط في 3 مقابلات سابقه؟ لعب شواط؟ لا. ما لعبش شواط. لما لا وهم يلعبوا ب10 يكون المستوري تعب وجراه؟ لما لا دخلوا في أو بداية المقابلة؟ طيب هذا تفسيرها، ليش ما تكون اجتهادات فنيه في اختيارات؟ ليش محاباه ومجاملات وعلاقات تختلف مع السابق؟ لا